السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم جيت نوجد معكم ان شاء الله la soupe بالقرعة الحمراء كما راكم تشوفوا هنايا. عندي هنايا القرعة غادي ندير فيها البصله والزروديه والبطاطا الحلوة والثوم، ونبداو على بركة الله. في هاد البرده البنات راه زينة غير la soupe والحريره والبركوكيش. نحيد لها هذا الخيوط هادو. كداير الجود تما عندكم؟ كداير عندكم الجو البنات؟ شي برودة شي شتا شي هنا البرد، بركان البرد، بارد الحال. غادي نحيد هاد القشور، كاين اللي كيديروا بقشورو حتى قشورو زوين. زيد واحد النص. غادي نغسلها مزيانه البنات ونرجع لكم. هنايا راني غسلتها مزيانه البنات. ندوزو البصله. غير بحال هكا. غادي نديرها في هاد الطنجره. نقصو الثوم. نقصو الجزر غير بحال هكا. كاينه البنات الا بغيتو ديروا فيها العدس الاحمر، اي حاجة بغيتو تضيفوها. بغيتو البطاطا الحلوة، بغيتو البطاطا الاخرى، اي حاجة تضيفوها اللي حب خاطركم. ولدي كيموت على الزروديه، كياكلها خضرة ولكن من الطيب ما يبغيش ياكلها. نديرها هنايا. غادي نقص هاد القرعة. القرعة راه دغيا كطيب. قشور زين القشور، فيه الفوائد زينة. يزين. نوفي لا حلوة. حلوة. نقابل غير الحلوة. أما شنو ديري؟ نديرو الغدا. إيه شنو ديري؟ نديرو الغدا. وشنو ديري الغدا؟ أنا أما مو هزودي. أما أنا أموت على زوجي. أموت عليه. هنايا راني قصيتها كاملة البنات كما راكم تشوفوا، غادي نديرها هنايا. غادي نديرو زيت الزيتون ونديرو الزبدة، غادي نديرها على البوطه تشحر مزيان. هنايا البصله راه تشحر كما راكم تشوفوا هنايا. غادي نديرو الملحة، نديرو شوية سكينجبير وشوية السودانية، غادي نديرو الخضرة ديالنا. غادي نخلطوهم مع بعضياتهم، نخلطو مزيان. غادي نديرو الماء، ما تكثروش الماء وما تنقصوش، غيتغطى هاد الخضرة صافي. غادي نغطيو عليها الطيب ونرجع لكم. وهنايا البنات راها بردات، خليتها حتى بردات وعاد غادي نطحنها. هي غادي ندير فيه واحد الفرماجه، ندير هاد الفرماج مربع كيجي فيه زوين. غادي نطحن زوج طحنات البنات، تقدروا ديروا حتى الحليب، كاس ديال الحليب كيجي فيه بنين. غادي نطحن كلشي. هاي راني طحنتها البنات، نديرو في هاد. غادي نطحن الاخرى ونرجع لكم. راني دايرة الطحنه الزوجة. ها لا سوب ديالنا واجدة ديال القرعة البنات، جات واعرة تبارك الله ما شاء الله، فيها الفوائد كثيرة وصحية. ها la soupe ديالنا البنات واجدة تبارك الله ما شاء الله. la soupe ديال القرعة فيها الفوائد كثيرة وصحية البنات كما راكم تشوفوا، جات ما شاء الله. نتمنى البنات هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف وظريف على قلوبكم، وما تنساوناش بال like، المشاهدة من الاول حتى الاخير فضلا وليس امرا. ونتمنى هاد la soupe تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. la soupe زينة في هاد المشتى البنات وفي هاد البرد. وتهلاو لي في راسكم وتبقاو على خير، ومع السلامة، إلى فيديو آخر إن شاء الله.